معتصم، نعم يا أبي. إذا حفظت جزء عم كاملا سأشتري لك هدية جميلة جدا إن شاء الله. حقا يا أبي. نعم أبشر. شكرا لك وجزاك الله خيرا. آمين وإياكم يا بني، أبشر. ولكن ما هي الهدية؟ اتركها مفاجأة يا بني. لا، أريد أن أعرف. أنا لا أحب المفاجآت. أبشر، سأقول لك. سأشتري لك طقما من الفناجين. ما بك؟ سامحك الله يا أبي. أتراني امرأة تفرش مطبخها أو أني اشتريت بيتا جديدا؟ هل أفهم منك أنها لم تعجبك؟ لا، ماذا تريد؟ أريد دراجة وساعة وهاتفا لأمي. كل هذا؟ كل هذا وأكثر، فحافظ القرآن يقرأ. صدقت وأحسنت يا بني، أبشر. بارك الله فيك. وفيك بارك الله. ما شاهدتموه الآن من أدب وفصاحة وطلاقة في اللغة العربية كان ناجما عن طفل لا يتجاوز عمره 3 سنوات، واسم هذا البطل المعتصم بالله فخر الدين. معتصم، نعم يا أبي. ما هو أجمل بيت تحبه من الشعر؟ قول الشاعر: كل ليمونة ستنجب طفلا ومحال أن ينتهي الليمون. الله الله، ومحال أن ينتهي الليمون. جميل، أحسنت يا بني، بارك الله فيك. وفيك بارك الله. ما شاء الله، ادعوا له بالبركة. وجميعنا شاهد الطفلة شام التي رفعت رؤوسنا وفازت في تحدي القراءة العربي. هؤلاء الأطفال أمثال معتصم وشام ليسوا بأطفال خارقين، طبعا هم عطاء وفضل من الله يؤتيه من يشاء، لكن هذا الفضل له أسباب سأذكرها الآن لكم. والسبب الأول هو الدعاء. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ادعو الله أن يرزقك الذرية الصالحة، وحاول أن تقول هذا الدعاء بعد كل صلاة. أما السبب الثاني فهو اختيار الزوجة، فعليك أن تحسن اختيار زوجتك، وليس أي امرأة غمزتك في الطريق تصلح لأن تكون أما لأبنائك، فزوجتك هي التي ستبقى مع أطفالك طوال اليوم. وشتان ما بين الأم التي تفرغت وعكفت على تربية أبنائها وبين التي خلينا ساكتين. يا معتصم، نعم يا أبي. هل لاحظتم كيف عدل المعتصم جلسته بعد أن دخل عليه والده؟ وهذا هو السبب الأخير، أن تحسن تربيته وتعليمه. فبدلا من أن تعلمه كيف يدفل على عمه، بابا قلت افعل عمك، علمه ما ينفعه. ايه بابا ايه ادفل عليه. علمه القرآن وشجعه على ذلك باستعمال الهدايا والأشياء التي يحبها. وكلما حفظت أكثر كلما أحضرت لك هدايا أكبر وأجمل بإذن الله. الدراجة عندما تحفظ جزء عم كاملا بإذن الله. طبعا ما ذكرته ليس كل شيء، فهناك أسباب كثيرة سنذكرها بإذن الله في فيديوهات قادمة. فإذا أحببتم اشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. ويقوم الآن والدا المعتصم بالعمل على سلسلة تعليمية تخص تربية الأبناء، أنصحكم بمتابعتها. شكرا للشيخ همام، وشكرا للأم المربية التي أنجبت لنا المعتصم. نسأل الله له الثبات وأن يرزقنا وإياكم الذرية الصالحة. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.